السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم الدجاجه مبخره بالزعتر. عندنا الدجاجه بيتناها في الماء والحامض والخل والملحه والسكينجبير. عندنا البصله مشنفه، عندنا الزعتر حرش، عندنا 3 دروس الثومه بالقشور ديالهم، الملحه، الكمون، البزار، الزعتر مطحون، الزيت البلديه. الخضره عندنا اللوبيه، البسباس، خيزو، البطاطا والقوق، شويه الثومه والمعدنوس. نخلطوا البصله مع الزعتر حرش والثومه بالقشور ديالها، نزيدوا لهم شويه الزيت البلديه، ونزيدوا عليهم شويه الملحه، الكمون والبزار، ونعمروا بهم الدجاجه، ونرشوا شويه الملحه من الفوق. نكتفوا الدجاجه ديالنا ونديروها في الكسكاس تبخر. نسلقوا الخضره مع شويه د الملحه. ملي تقرب طيب الدجاجه نزيدوا لها البسباس يتبخر معاها. غير يرطب البسباس نحيدوه باش ما يتهراش. بعد ما تسلق الخضره نحيدوها ونصفيوها ونحطوها في الماء بارد باش تحافظ على اللون ديالها. منين تبرد البطاطا نقشروها. نشحروا اللوبيه وخيزو في شويه د الزيت البلديه مع شويه د الملحه والبزار، ونسموهم شويه د الثومه والمعدنوس. نفس الشيء البطاطا نشحروها في شويه الزيت البلديه مع شويه الملحه، ونزيدوا لها شويه البزار، شويه الثومه وشويه الزعتر مطحون. ها كيف خرج الطبق ديالنا. على اليمين عندنا لاصوص بالزيت البلديه والخل وشويه د الكمون والملحه، كنقدموه مع القوق. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه، راها سهله وصحيه. ما تنساوش تابوناو القناه باش تشوفوا لي فيديو الجايين.